المهم اليوم غنشرح لكم النهايات اللي طلبتو مني. مهم النهايات الدوال اللوغاريتمية والأسية، الآلان والاكسبونسيال. المهم كتبت القواعد باش ما نطولش عليكم الفيديو. نبداو على بركة الله. مهم اول حاجه خاصكم في النهاية تكونوا ضابطين الاشكال الغير محدده. الاشكال الغير محدده ملي كتحسبوا ليميت وتتمشيو تعوضوا فيها الى خرجت لكم 0 على 0 فورما انديتيرميني، شكل غير محدد. الى تعوضتوا في ليميت اللي عطاوكم ونقيتو 0 في لانفيني، اما موان اما بلس، حتى هي فورما انديتيرميني. الى تاني عوضتو في ليميت ونقيتو بلس لانفيني ولا موان لانفيني على بلس لانفيني ولا موان لانفيني ولا بلس لانفيني على موان لانفيني موان لانفيني على بلس لانفيني، ديما فورما انديتيرميني. وإلا مشيتو عوضتو تاني في ليميت اللي غيعطيوكم ونقيتو بلس لانفيني زائد، تيكون بيناتهم زائد، اما موان لانفيني ولا بلس لانفيني، راه حتى هي فورما انديتيرميني، شكل غير محدد. يعني عندنا 1 2 3 4 الاشكال غير محدده، خاصكم تكونوا عارفينها. مهم القواعد ديال الالين ولا الاكسبونسيال خاصكم تضبطوهم بهذا الفيديو ان شاء الله، غتضبطوهم. بالنسبه لليميت غنشرح كل ليميت باش تعقلوا عليها علاش هي كتساوي 0. هذه مهم، هذه ديال ليميت عندما تؤول x 0 بلس الين x ايغالا موان لانفيني. هذه خاصكم تكونوا عارفينها. ملي كتقول 0 ديما موان لانفيني، ملي كتكون بلس لانفيني تتقول x بلس لانفيني ديال الين بلس لانفيني. هادو خاصكم هادو تضبطوهم. غنجي دابا لهادو هما اللي غنقول لكم علاش هما هنايا ليميت عندما تؤول x 0 بلس ديال x الين x تتساوي 0. علاش هي كتساوي 0؟ دابا هما قالوا لك باللي x 0 بلس x الين x كتساوي 0، حيت هي الا مشينا دابا نعوضو هنايا 0 في ليميت عندما تؤول دابا هاد x غنعوضوها ب0، ولكن x ملي كتقول 0 ديال الالين موان لانفيني، ها هي فورما انديتيرميني. علاش همايا قالوا لك باللي كتساوي قاعده كتساوي 0؟ حيت هي الا جيتي تحسبها طبق القاعده ديال الالين عندما تؤول x 0 بلس متتعوضها x بشحال غتلقاها فورما انديتيرميني. علاش هما عاطينا باللي كتساوي 0؟ راه ممكن هما يقولوا لينا بحال x بلس لانفيني ديال x الين x. علاش هادي ما كتخرج 0؟ علاش؟ حيت هادي لا عوضناها بداك الشيء ديالها. دابا هادي كتقول بلس لانفيني وهادي كتقول بلس لانفيني فوا بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هادي النهايه كتخرج ماشي ما تتخرجش لك شكل غير محدد. يعني هكا باش تعقلوا عليها. دابا الا جينا لهادي الين x عندما تؤول بلس لانفيني الين x تتساوي 0، علاش ما نديرو الزيرو هنايا ونقولوا راه تتساوي 0؟ حيت الا درنا حنا 0 غتخرج لينا تاني نهايه نيشان، ما نحتاجوش فورما انديتيرميني. دابا بحال هادي باش تفهموا كتر. دابا ليميت
اكس بلس لانفيني. ها هي ليميت اكس بلس لانفيني ديال الين اكس على اكس كتساوي زيرو ملي تتقول بلس لانفيني. ولكن الا حنا درناها ملي تتقول زيرو، عفوا ليميت اكس ديال زيرو ديال الين اكس على اكس. علاش ما نقولوش راها تتساوي زيرو؟ حيت هذه الا مشينا نعوضوها ملي كتقول الاكس لزيرو ديال الين اكس كتساوي موال انفيني على زيرو وناقص ما لا نهاية، خاصنا ناقص ما لا نهاية على زيرو، ناقص ما لا نهاية على زيرو. وهنا راه نسيت، راه خاص ندير زيرو بلس وناقص ما لا نهاية على زيرو بلس هي موال انفيني. شوف الاشاره كانت بلس راه بلس صافي. هادي راه شكل محدد، هاهي خرجت ملي هنايا. علاش هما قالوا لك زيرو؟ حيت الا جيتي تعوضها، الا مشيتي عوضتي بلس لانفيني على بلس لانفيني راه فورما انديتيرميني. علاش؟ هي نهايه، النهايات اللي كيعطيونا عندهم قاعده هما ملي كتعوضهم كيكونوا فورما انديتيرميني وكيعطوك قاعده انها كتساوي هذاك الرقم. هادشي اللي بغيت نوصل لكم في هادو. صافي هنايا في القاعده الاخرى ديال زيرو بلس ديال اكس اس ان الين اكس راه بحال هادي، راه غير هنا داروا الاس زيرو، وهنا ثاني ليميت اكس بلس لانفيني بحال هادي راه داروا الاس لتحت زيرو حتى هي بحال هادي. يعني خاصكم تضبطوا الفوقانيين صافي، وهادو تبقاو عاقلين عليهم بهاد الطريقه تعقلوا عليهم. وهادو ديال واحد امتى كيخرج واحد؟ ديما واحد. دابا كتشوف نتايا هاد الاكس اللي كتكون داخل ديال الالان، الا قالت لينا الواحد واخا ما عرفتيش يكون لتحت، وهادي كتخرج واحد. ها تاني هنايا عوضنا اكس زيرو، ها هي الداخل ديال الالان واحد، ها هو خرج لينا واحد. صافي دابا ندوز للقواعد. دابا الاكسبونسيال نفس الالان كما شرحت لكم، خاصكم تكونوا عارفين ليميت عندما تؤول اكس الموال انفيني ديال الاكسبونسيال كتساوي زيرو، وليميت ديال بلس لانفيني ديال الاكسبونسيال اكس كيساوي بلس لانفيني. دابا يا بالنسبه لهذه ديال الموال انفيني ديال اكس اكسبونسيال اكس ديال الجزء كتساوي زيرو. هذيك ديال الان كبيره هما دايرين اكس عندما تؤول لزيرو، هنا راه موال انفيني. مهم زيرو راه نفس هما علاش داروا قاعده؟ حيت غتخرج فيهم الانديتيرمينيت. هادي ها هي موال انفيني زيرو فورما انديتيرميني. علاش داروا قاعده انها كتساوي زيرو؟ بالنسبه لبلس لانفيني ديال الاكسبونسيال اكس على اكس كيساوي بلس لانفيني حتى هو. الى مشينا عوضنا النيشان غتخرج بلس لانفيني على بلس لانفيني هي فورما انديتيرميني. علاش كتساوي بلس لانفيني؟ بالنسبه الاخرى هذه فيها الاس كتساوي زيرو، وهذه دايره نفسها، ما كيفاش كتبتها تاني. فونسيال اكس على اكس كتساوي بلس لانفيني، راه نفس الميزانية. خاصني ندير اكس اس ان هنايا، راني غير نسيت ان، فهمتو اس ان صافي. وهذه ديال واحد عندما تؤول اكس لزيرو تتساوي واحد. هادشي اللي خاصكم تكونوا عارفين. شنو بقى لينا دابا؟ نلخص لكم هادشي في جدول. عندك الالان وعندك الاكسبونسيال. نتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان. هي الالان الاكسبونسيال. دابا هنا غندير
القسمة وهنا الجداء ولا الضرب. دابا في الآلين في القسمة ليميت عندما تؤول بليس لانفيني ديال آلين إكس على إكس، هذه في القسمة غنشوفو شحال كتساوي. وليميت في الجداء ديال إكس ديال زيرو بلس ديال إكس إلين إكس كتساوي. وفي الإكسبونسيال إلين ديال إكس بلس لانفيني ديال الإكسبونسيال إكس. وفي الموان فيني ديال إكس إكسبونسيال إكس. مهم هادي غتساوي زيرو، راه درناها هادي زيرو. ها هما عاودت نقادهم لكم في الجدول. هادي ديال موان لانفيني زيرو وهادي بلس لانفيني كلهم زيرو. هادي لي بلس لانفيني ديال الاكسبونسيال. مهم نتوما بطريقتكم حفظوهم ولا فهمتوا ديك القضيه اللي قلت لكم ان هما دايرين الا ما كانوش كيتخرجوا نيشان هكاك. علاش داروا ليهم قاعده ديالهم؟ حيت كيتخرجوا فورما انديتيرمين. صافي هذا ما كان. دابا نديرو مثال بالنسبه للليميت ونتمنى تفهموا. ديروا مثال غندير داله غير ماشي اكسبونسيال ماشي الين عاديه. مثال الثاني ندير الين، الثالث نديرو الاكسبونسيال. الاول نديروها عاديه بحال اف لا اكس كتساوي جوج اكس اس 2 زائد اكس. بغيت نوريكم ها ليميت كيفاش كتخرجوهم، حيت بزاف اللي بغاو ليميت راه ساهلين، ماشي شي حاجه. ليميت اكس موال انفيني ديال جوج اكس اس 2 زائد اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد تساوي ليميت اكس موال انفيني. لا نعوضو نيشان ايكال. دابا هادي غتخرج لينا الا عوضنا هنا غتخرج بليس لانفيني حيت او كاري موال انفيني زائد موال انفيني على موال انفيني بليس لانفيني موال انفيني موال انفيني على موال انفيني. هي فورما انديتيرميني تخرج موال انفيني على موال انفيني فورما انديتيرميني. يعني اش خاصنا نديرو هنا؟ نشوف راه عوضت هادي راه بليس لانفيني وهنا ناقص ما لا نهايه ولتحت ناقص ما لا نهايه ومع الفوق بليس لانفيني موال انفيني غتعطيك ناقص ما لا نهايه حيت بيناتهم زائد وناقص ما لا نهايه لتحت ونهايه على نهايه فورما انديتيرميني قلناها كبيره هي هادي. صافي دابا اش غنديرو؟ غناخدو اكبر اس الفوق على عندنا اكس هي اللي كاينه ناقص بين جوج اكس اس 2 على اكس. ليميت اكس موال انفيني غتمشي واحد اكس مع اكس غتبقى جوج اكس. صافي غتخرج موال انفيني. نعوضو دابا نيشان موال انفيني. مثال ساهل. دابا المثال الثاني عندنا نديرو في الاكسبونسيال اكس بلس لانفيني ديال الاكسبونسيال اكس زائد واحد على الاكسبونسيال اكس ناقص واحد. هادي اللي مشينا نعوضو نيشان. الا عوضنا نيشان هنايا هي هادي بلس لانفيني على بلس لانفيني فورما انديتيرميني شكل غير محدد. اش غنديرو؟ خاصكم تفكروا ملي تشوفوا داله كتفكروا واش نعملها، واش نضرب في المرافق، واش اش غندير. المرافق كنضربو فيه ملي كيكون الجذر. المهم تندير معكم مثال وهنايا
يعني هنا غنعملو غنعملو بالاكسبونسيال بلس اكسبونسيال، نعملو بي واحد زائد واحد على الاكسبونسيال على الاكسبونسيال واحد ناقص واحد اكسبونسيال اكس. نتمنى تكونوا تتفهموا. هاي راه سهله، هادي الا جينا نشرناها رجعوا لهادي الاكسبونسيال زائد الاكسبونسيال على الاكسبونسيال واحد. هو هادي فهمتوا التعميل تا هو راه ساهل ماشي شي حاجه. الا ما فاهمينش التعميل قولوا لي نشرحوا لكم. صافي نعلم ان نجيو لهنا ونديرو ورقه اخرى. شنو دابا وصلنا تساوي نعلم ان هذيك ليميت ديال ليميت عندما تؤدي واحد ليكسبونسيال اكس كتساوي زيرو، حيث لان ليميت اكس بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال تساوي بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني معروف زيرو. المهم خاصكم تكونوا عارفين هاد الشيء، قاريين وسطنكيا وقيلوا. صافي دابا شنو يعني تساوي ليميت اكس بلس لانفيني ديال ليكسبونسيال اكس واحد زائد واحد على ليكسبونسيال اكس واحد ناقص واحد على ليكسبونسيال اكس. هادي كتعطي زيرو وهادي زيرو، غتبقى هادي مشات مع هادي غيبقى واحد غتخرج. نتمنى تكونوا تتفهموا وتيبان لكم التمارين مزيان، وكاين كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه قولوها ليا في لي كومونتير. وهادي نتمنى التمرين يكون مفهوم صراحه، ما كاين فيه حتى اشكاليه اللي زعما تقولوا بلي راه صعيب ولا شي حاجه. دابا ندير لكم الاعلان ليميت في الاعلان. صافي نحبس الفيديو، غندير لكم مثال ثالث. ليميت عندما تؤول بلس لانفيني ديال اكس أس 2 زائد 3 ناقص جوج الان اكس. هادي لا مشينا نعوضو نيشان بلس لانفيني ناقص بلس لانفيني وهما انديتيرميني. اش غنديرو؟ نبداو نفكر واش غنديرو نفكروا في التعميل يقدر يصدق لينا. اكس بلس لانفيني نعملو باكس أس 2 يعني واحد زائد 3 على اكس أس 2 ناقص 2 إعلان اكس أس 2. اشنو كتلاحظوا هنا؟ بينا واحد الملاحظه بينا، هادي كتشبه لهاد ليميت اللي كنا هادي هي هادي هنا ضاربين في جوج، كاين عدد ما كيدير واحد، هنا الأس جوج هو ان. غتقول نعلم ديما في الامتحان تقول لهم اي لمس ماشي تحط لهم الخارج نيشان. نعلم ان الان اكس على اكس أس 2 يساوي صفر. وكنعرفو نعلم ليميت اكس ديال بلس لانفيني ديال 3 على اكس أس 2 تساوي 3 على بلس لانفيني زيرو. حتى هي اش غيصيط لينا؟ غتشيط لينا هاد اكس أس 2 إلا عوضنا بلس لانفيني غتخرج بلس لانفيني.
هادي زيرو، هذا زيرو، وهذا زيرو، غيبقى واحد. واحد في بلوس لانفيني بلوس لانفيني. صافي ليميت عندما تؤول بلوس لانفيني ديال إكس أس 2 زائد 3 ناقص 2 إلين إكس إيكالا واحد إيكالا بلوس لانفيني. تلفت بلوس لانفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا المثال ديال الالان وديال الاكسبونسيال وديال التاع العاديه. ونتمنى ديروا لي كومونتير اشنو ما فهمتوش، اشنو باغي نشرح لكم اكثر. المهم قلتوا لي انا النهايات، هادشي اللي كاين في النهايات ساهلين. يعني هما اصلا في الامتحان يحطوا لك الالين ولا الاكسبونسيال، ما يحطوش لك داله عاديه ولا هكا، يحطوا لك الين ولا الاكسبونسيال، ولا يحطوا لك داله مخلطين فيها الاكسبونسيال والالين. يعني خاصك تعرف هاد القواعد اللي درت لكم هنا. الا ضبطتوا هادو صافي، وليميت تجيبوهم صحاح. ضبطوا هادو دخلوا لكم دماغكم، ديروا شي حاجه كيفاش في التمارين غيدخلوا لكم دماغكم. ساهلين اصلا في الالين كلهم زيرو. هذيك اللي فيها موال انفيني بلوس لانفيني عندما تؤول زيرو موال انفيني تؤول بلوس لانفيني ديال بينه وديال واحد راه كيخرج واحد. شوف الاكسبونسيال كيخرج واحد، كتبان لك واحد. في ديال موال انفيني ديال الاكسبونسيال زيرو، ديال بلوس لانفيني اللي خاصك تعقل عليها. هادي في الضرب عندك زيرو، وفي القسمة عندك بلوس لانفيني. وبالنسبة في الالين الضرب والقسمة عندهم زيرو زيرو. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا الشرح اللي شرحت لكم اليوم، ونتمنى ما تفهموا هاد القواعد، وان شاء الله بالنجاح. دابا ساليت الفيديو. يلا شكرا.